ميزاجورات الملاح. Ela que gosta de moção, gosta de moção, tá aqui na dela no banheiro do avião. دابا علاش حنايا الدراري تنبقاو كيما كنا؟ ترى انا راه جبدوا لي شي تصويره من 1916. وناري على كذاب، وناري على كذاب، وناري على كذاب. شو كذوب، شو كذوب، شو. السلام عليكم الاخوان والاخوات، فيديو جديد و reaction جديدة. نتمنى شنو اول مرة ما تنساوش تنساوش واحد like و abonner. شي commentaire يكون زوين. دخلوا عندنا انستغرام. انستغرام في نورالتي، وما تنساوش الاخوان abonner، بارطاجيو الفيديو مع صحابكم. يلا الاخوان، دوزو reaction ديالنا. Bon شرا راه عندي ايفون بصح ما فيش كاميرا. ايفون بلا كاميرات يا اخي، يا داك اللي تي عند وقال عندهم الجزائر كتقول جا عندنا البطل خدا عندنا ايفون بدنا بدنا بطوندوس. اضحك محمد، اضحك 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 عبد الله، اضحك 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 يلعن، اضحك اضحك. لا، هو جاب لنا، تيجيب ليه PC، تعطي ايفون. جاب لينا اكس. هي راه للبيع، شي واحد ما يبغيش كاميرا ولا في غير سيلفي. فيه سيلفي. ايوا ما فيش. ما فيه والو، ما فيهش كاع الكاميرا. ايوا ما فيه سيلفي تاني، 256 جيجا. وراك لينا على الكاميرا، شوفوا كاتبان. ياك ما يكونش يشد الكاميرا مخليها في دارو وما تبقاش شاد لك الدار. والايفون فيها هاد الميزة. ميزة. معرفة الرجال كنز. عتقو يا ولدي عتقو، ما تفهمش نتايا. طاهر القلب نقي ذاكر لله. عتقو عتقو، قال لك معرفة الرجال. من الاولى كيدافع على الياس المالكي، من الاولى باقي عايش. ما عرفتش. وناري على كذاب، وناري على كذاب، وناري على كذاب. شو كذوب، شو كذوب، شو. شوف، انا الياس المالكي كنضارب معاه وكل شيء ياك، وما كنتفقش معاه بزاف ديال الحوايج وكذا وهادي، وكنتكلاشاو انا وياه، ولكن نقول لك واحد الحاجة، شتي الياس المالكي، الياس المالكي ديك اللعيبة ديال الكينغز ليغ، الكينغز ليغ اللي كاينه وبيكي وكذا، راه في صالح المغرب، راه تعريف بالتراث المغربي وبتعريف الصحراء المغربية، وبان الصحراء المغربية غتكون في محفل دولي، وبان الخريطة المغربية كاملة متكاملة في محفل دولي، يعني في الصالح ديال السياسة الخارجية ديال البلاد. شوف. شاطر. ولا متقاعد هذا. ولا وزير. باقي ما تقوليش باقي عنده ديك الجاكيطه ديال ديك اللي كانت يلبسها دائما. الدودو. وديك السروال. لقطة الموسم في البطولة الوطنية. ما زال الفرصة والإمكانية لبلوغ ثاني هدف هذه المباراة. الإصرار موجود، البحث عن الدقة. لا لا، معليش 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 تحديد. ياك ماشي واحد دور ليه المانيطه، اش كان باغي يدير؟ وفي بلي ما تيديرلكش بحال هكا، في بلي تتقاس مع لا، شنو بغيت؟ انا بغيت نعرفها شنو كان باغي يدير. كاينش بلوكا كورة وداير. بلايصه بلايصه. خصهم يحذفوا هاد البطولة، خليتها يديروا لهم واحد 5 سنين يدربوهم مزيان عاد يعاودوا. كيفاش اول واحد في المغرب؟ مفاجأة الخولة، كيف ما عارفين انا اول واحد في المغرب شريت الخولة الايفون، كومونديتو ليها من فرنسا، كانوا وصلوني هذه 15 يوم وما كتبش باش نعطيهم لها، واليوم حتى هي ما كايناش معايا في الدار، حتى اليوم هي مسافرة، فقررت انني نجيب la carte ونفاجئها. يلا نشوفوا ال réaction ديالها كيفاش تكون. يلا ها هي جاية. كيفاش اول واحد في المغرب؟ من هو اول واحد في المغرب؟ صحابي هو اول واحد يجيب تليفون ايفون. وراه بات كان قبل منك اولد. بات راه كان تيجيب ايفون قبل ما يخرج، تيمشي عند مول الشركة تيقول له عطيني راه ميكروب. عشيرك يموت حدايا وانا يا غير كنشوف، عشيرك يقول لي تقني عافاك ما بغيتش نموت، شاف فيا وقال. دابا دار لك شي واحد احلى. الطفي. تخرج من التليفون صافي. وتحكم اخر مرة غتلعب. وتحكمو في الزنقة. غدير ليه. من هو مؤسس شركة آبل؟ قال لي الحق. وراه جاوب صحيح. جاوب صحيح. راه ماشي هو. ماشي هو بعدا، ولكن عارف سميتو، ولكن هو ماشي هو. ماشي هو بعدا. زعما هادشي يكون بصح. بصح انا وآية السبب الوحيد، حيت كلشي ولا كيعايرها وكلشي كيقول جوان، هي بحال شي جوان، كتبان معايا داكشي. تي. هي بحال شي جوان، ما شحال زعما. كامل اللي كنتو كتشوفوا الدراري انا وايه راه خوت. وليت كنسمع الهضرة من دارنا، من عند الناس. والله الدراري. واللي زاد اثر عليا اكثر، واحد الاخ كان طلع دوا عليا، هو عارف راسو، هو الياس المالكي، كان طلع دوا عليا وقال لهم انا بغات G-Classe، هي 3 A و B و C، مشات فيها ال G وجا من الشي ديال 50. هذاك اللي كيدوي عليا، conversation بينو وبينو وشنو كان طاري بينو وبينو، وكان مصاحب معايا وكيموت عليا وديت ليه راس مالو كله. هذاك الشيء علاش وتقرص كيقول لكم. اش بصح هادشي؟ والله الا اقسم بالله. اش كان كيهضر معاك ولا شنو؟ كان كيدوي معايا، انا نوريك. هو درويش والله، درويش، الله يعمر ليه. حنا انا ولا قلت لك ولد الحرام ولا هو قال لي درويش. خايف على خايف على راسي يمشي. ولكن هاد الاخت هادي. ولكن هادي تتفتخر بنادم ولا تيفتخر. لا ما نقول شي هضره ما انا مابقيتش تنبغي نهضر، حيت دابا هاد اليوتيوب لا هضرتي تتولي كيبقى مجنون فيه. والحمد لله راه حنا دوزنا الكره ماشي. انا المهم الخوت عندنا كلشي بالدلائل، عندنا كلشي. ها انتم خوت التحاليل اللي درنا ليه سكانير، درنا ليه l'IRM، ها هي مع الانتر، لعب مع البارسا، ما خلى فين لعب، لعب في الارجنتين، ال tricolore مسرقوا ليه ريكيلمي، ما خلى فين لعب، فهمتي؟ لعب في هاي باريس سان جيرمان، لعب في ليون ملي كان كيلعب فيها ابراهيموفيتش، هو ابراهيم كاع ما كانوا كيتفارقوا. كان في الانجليز لعب جوج منتخبات هو. ذكي، ما شداتو الضحكه. دابا شوف تيفي، دابا بغيت نعرف هاد شوف تيفي. تدبر على هاد الاخوانات. لا ما تحمقنيش. اخرجي عليا، انا اصلا كنت ناوية نروح. باي بديعه، جيبي لي حوايجي. سؤال موجه للبنات، هذا الشخص، هذا الاخ هذا. دابا لا دابا كيفاش يقدر يتعايش معاك؟ ولا دابا البنات ولا عزيز عليهم بحال هاد النوع هذا. حيت ما بقاوش لا. تيهزو الشاكه، تيهزو ما الساكه. الرجال ما غاديش يجيو عند هاد البنات، حتى الرجال كاع ما يمشيو عند هاد البنات. وما في راسك شو هو كي قال لي واحد في commentaire هو زوين عليهم. جاوب 4. واش مستعدين تشوفوا الفيديو ديالنا؟ شوفوا شوفوا على الحافه، شوفوا. عاوتاني الحافه. عاوتاني على الحافه. الدراري، اش كان محطوط فوق الطابله؟ اش كان محطوط وسط الطابله؟ فين شنو حنا؟ وعلاش مجنين الناس وصلوا ل 8 K في الدوزام وفرحنا بها جدي. ما سمعتيش في الدوزام دارت لها جدي، عاد دارت لها جدي وحنا تنصوروا بلا جدي، الدوزام باقي شو حنا. يبدو أنكم لاحظتم تغييرا في جودة الصورة على شاشتكم. القناة الثانية انتقلت للبث بالجودة العالية HD ابتداء العاليه، قلت العالية HD. عالية وساكنه في السفل ياك. ترى الناس ولا باش تصوروا بال 8K يا صاحبي، ال 8K خصك واحد الكاميرا ما عرف. خليني ساكت، ادميغ المليح. دابا انا عشراني ديال بصح، عارف شنو الطق، ما كاينش ديك وافيين شي ساعة د الهضرة ولا واش ماشي بالهضره. وخليني من داكشي ديال الهضرة ديال فيسبوك ديال ما عيطتي لي تحتاجيتيني. لا، انا عيطت لك فاش نحتاجك وعيطت لي فاش تحتاجني، انا هي صداقه عندي، فهمتي؟ نديروا لكم الاخوان شي réaction على interview راه تخرج نهار الجمعه. لا ما تحمقنيش. السلام عليكم. عليكم السلام. شنو سميت؟ لطيفة. لطيفه. المهم بغيت نسولك لطيفه، شنو هو ال salaire اللي تبغي يكون عند راسك وتزوجي به؟ في المغرب يعني انا كان بالنسبة لي انا à partir de 20,000، 30,000، 40,000، المهم à partir 20000 درهم، 40000 درهم. هذا هو ال salaire اللي غيعيش في المغرب مزيان. ماشي بزاف بلي ما عندوش ما يتزوج؟ لا، اللي ما عندوش وما قادش على المسؤولية ما يتزوجش. مزيان، وانت تبقاي اختي جالسة في داركم. مزيان ها. مزيان. ما تشدي لا 4 mille، 20 mille. لا 20 لا 8. سنديها. جائزة أمجنون فيديو في سنة 2024. انا كنحمل المسؤولية ديال هاد الشيء اللي واقع في غزة لمحمد صلاح، انا كنحمل المسؤولية ديال هاد هذا راه كل عام تياخد جائزة أمجن واحد. دابا انت واقفة في الطريق، دابا هادو واش مثلين ولا شنو؟ راه مثلين. خاصك. المسيني تاني وتعرفي مين انا، المسيني تاني وتعرفي مين انا. هاي انا مليكة، عمري 26 سنة، اشتغل بالعقارات وبالترجمة. شوتنا وصلت شوتنا. العالمية. شوتنا تشوهات. تشوهنا الاخوان، تشوهنا بهذاك البرنامج. المغرب كلشي ولا تعرفوا من ذاك البرنامج. المغرب تعرف في كاس العالم وهذا البرنامج وهذا الملك هذا. اخوان cliquez cliquez على ذاك ال like، cliquez abonner. abonner دابا دابا. كاين صافي، تسالاو ليا الحفله، تسالات ليا. يلا. يلا الاخوان، مع cliquez على بدر مع وليد. ودائما الجديد. like. تهلاو.